أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لم يكن الذين كفروا من أهل الكتاب والمشركين منفكين حتى تأتيهم البينة. لم يكن الذين كفروا من أهل الكتاب والمشركين منفكين حتى تأتيهم البينة. لم يكن الذين كفروا را موٹا پڑے. لم يكن الذين كفروا من أهل الكتاب والمشركين منفكين حتى تأتيهم البينة. لم يكن الذين كفروا من أهل كفروا الكتاب را موٹا كفروا كفروا من أهل جی. كفروا من أهل الكتاب والمشركين منفكين حتى تأتيهم البينة. رسول حتى والمشركين منفكين حتى تأتيهم البينة. والمشركين منفكين حتى تأتيهم البينة. پڑھے ہا. حتى تأتيهم البينة. حتى تأتيهم البينة. رسول من الله يتلو صحفا مطهرة. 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 يتلو صحفا مطهرة. صحفا مطهرة. رسول من الله يتلو صحفا مطهرة. رسول رسول من الله يتلو صحفا مطهرة. صحفا صاد موٹا ہا کو صاف کر کے پڑھنا ہے. صحفا مطهرة. صحفا مطهرة. صحف صحفا صحفا مطهرة. صحفا مطهرة. مطهرة. تو موٹا کرے. مطهرة. رسول من الله يتلو صحفا مطهرة. رسول من الله يتلو صحفا
مطهرة رسول من الله يتلو صحفا صحفا مطهرة صحفا مطهرة ح साफ पढ़े صحفا مطهرة صحفا مطهرة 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 رسول من الله يتلو صحفا مطهرة رسول رسول من الله يتلو صحفا مطهرة صحفا مطهرة صحفا مطهرة فيها كتب قيمة فيها كتب قيمة وما تفرق الذين أوتوا الكتاب إلا من بعد ما جاءتهم البينة رسول من وما تفرق الذين وما تفرق الذين أوتوا الكتاب إلا من بعد ما جاءتهم البينة وما تفرق الذين أوتوا الكتاب إلا من بعد ما جاءتهم البينة وما وما تفرق الذين وما أوتوا تفرق وما تفرق الذين أوتوا الكتاب إلا من بعد ما جاءتهم البينة وما تفرق الذين أوتوا الكتاب إلا من بعد ما جاءتهم البينة وما تفرق را और قاफ दोनों मोटा पढ़ना है وما تفرق الذين أوتوا الكتاب إلا जी وما تفرق الذي تفرق وما تفرق وما تفرق الذين أوتوا الكتاب إلا من بعد ما جاءتهم البينة بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم لم يكن الذين كفروا من أهل الكتاب والمشركين منفكين حتى تأتيهم البينة لم يكن الذين كفروا من أهل الكتاب والمشركين منفكين حتى تأتيهم البينة حتى تأتيهم البينة حتى تأتيهم البينة رسول من الله يتلو صحفا مطهرة
رسول من الله يتلو صحفا مطهرة صحفا مطهرة صحفا مطهرة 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 فيها كتب قيمة فيها كتب قيمة وما تفرق الذين أوتوا الكتاب إلا من بعد ما جاءتهم البينة وما تفرق وما الذين أوتوا इतना ज्यादा नहीं खींचे وما تفر وما تفر وما تفرق الذين أوتوا الكتاب إلا من بعد ما جاءتهم البينة وما تفرق الذين أوتوا الكتاب إلا من بعد ما جاءهم البينة إلا من بعد ما جاءتهم البينة إلا من بعد ما جاءتهم البينة